تالا وين أمي؟ ما بدنا زيادة مصروف وضيفة تقيلة مع كلفة، أمك ما عاد بدي شوف، يا ريت تشوف لها صرفي. يا روحي هيدي أمي وعنا مش رح اتخلى، بوجها ما بفتح تمي ولا كلمة أوف بقلها. ضليت نقلك شهرين تتغير ديكور البيت، وتقلي يا نور العين انت بسمني وهن بزيت. بيتي أشكال وألوان معبى ومش ناقص قشي، تتهميني بالحرمان تا خلقك فيي تفشي. ناقصني شغلات كتير ومنك قادر تلبي، أمك شو بدها بيصير ومرتك عينك ما تعبي. عم تتدخل فيي كتير، شو حطيتي وشو شلتي، مش ناقصني بيتي يصير خدامي لمعلمتي. هيدي القصة بدها حل مش مجبورة وحياتك، أمك لازم إنها تفل سكنها مع إخواتك. أمي من الله هدية فيها ريح الجنة بشم، بدلك رح لاقي مية لكن مش رح لاقي أم. يلي سمعتوا هالحوار اللي تلات أرباعه فاضي، لو عالقاضي عرضنا لصار شو رح يحكم هالقاضي؟